يابا السلام عليكم. هاي الحالة قبل فترة قلنا لكم وناشدناكم عمي اخواننا سواق تريلات، باوع العينتين وين يمشي، بس باوع باوع يمشي بالنص كاظك الخط. هسه احنا جيت تريد تجتاز تنطي اشارة من هنا ما تقدر، سيارات وراك صغار تضايق الوادم، العالم جاية تمشي، تعرف سيارة صغيرة واحد عن الكبيرة، باوع سيارة صغيرة ما تقدر وين تجتاز. هسه بصفة هو ماكو شيء، ذول اللي يمشون وين يمشون بالنص، هاي لهم. يعني انت هسه مچلب بالنص بس ردفتهم شكو، يعني ترمش ماكو، ترمش ماكو، ولا يباوع ولا يندلك. باوع العالم بصفك، شوف السيارة لا تقدر تجتازه، تدق له هورين لا طش لا طش ماكو ماكو، انه بس يمشي باوع بس الخط حاطه بالنص، قاصمه بالنص، لا اليمنى ولا اليسرى. زين ادري يعني هسه شلون تكسر على العالم، هم ماكو غير حل تضايق الوادم. هاي باوع راح تضايق العالم، شوف السيارات صغار شو يصير بيها باوع. يعني بس اردفتهم من حطوها وخر وخر رده، يعني وين تريد تصل؟ بس اردفتهم وين تريد تصل؟ باوع لا فوقها هسه تلقاها شكو، لا ماكو شيء، روح لا عم خذ راحتك ماكو شيء، الزم سايدك الزمه، الزم سايدك اليمنى، سيارة وراك يدق لك هورن يريد يتعرف عليك، غير يريد ياخذ سايد الرجال، يريد يجتازك، ياخذ سايدك يريد يطلع بسايده ويروح، ما يضايق العالم. رجع رجع يرمش، روح اخذ راحتك خاو، روح روح ظل يا بشوف وين يمشي، رجع هم نفس استغفر الله العلي العظيم. لكم عمي والله العظيم ما اعرف، يعني حس بالعالم اللي وراكم. يعني انت هسه من تمشي بهذا الخط هسه شفته بالنص، تمشي قاصمه بالنص المن، هذا الشارع فارغ كله على عرضه، ليش تضايق السيارة صغار؟ شفت السيارة صغار. والله يسهل على الجميع، وتحياتنا لكم عمي، بس شوية صدوا وراكم.